بعيدا عن سنغافورة، بس بعمرك عامل هيك جلسة يوغا؟ أكيد لا. تفضل شوف. معانقة الشجرة من التأملات اللطيفة اللي بحبها كثير، لأن الشجرة بتعلمنا الثبات والقوة والعطاء والمرونة والشموخ. يا رفيقة، إنه أنت كيف قانعتيهم كلهم هيك يحوشوا هيك الشجرة مثلا؟ والله ماني عرفان. لازم نحن نستفاد من موهبتك بالإقناع. اقنعي لنا الشباب الطيبة، طيب هيك تزبط الوضع البلد. لك شو عم تعملوا لك عمي؟ كل وحدة تروح تحضن جوزها، تحضن ابنها، شو حاضين لي شجرة؟ ليك هدول ثلاثة على شجرة. قلة شجر. الله يعطيكم العافية، استمروا استمروا. والله ما بعرف شو بدي أحكي، قلة العقل مصيبة.